السلام عليكم اعزائي الطلبه والطالبات، ان شاء الله تكونوا بصحه جيده. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي يكون تتمه ديال الشابيتر ديال لي سيري نيميريك. تمام. لان اغلب الطلبه طلبوني انني نخدم معهم لا سيري دو لا كومباريزون. ان شاء الله غادي نطرقها في هذا الفيديو. قبل ما نبدا ان شاء الله نشرح لكم هذا لا سيري دو لا كومباريزون اللي هي بسيطه، ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه ولا لا، فقط تضبط الكور وشويه ديال لي زيكزيرسيس وراه غادي تفهموها ان شاء الله. تمام. قبل ما نبدا ان شاء الله في هذا الفيديو ما تنساوش انكم تدعمونا اكثر بلي جيم، ما تنساوش انكم تبارطاجوا لا فيديو مع تو لي زيتيديو باش ان شاء الله كلشي يستافد. اي فوالا نبداو على بركه الله ليكزيرسيس. وبيان قبل ما نبدا ان شاء الله في ليكزيرسيس، اول حاجه غادي نديرها هي رابيد دو كور. تمام. رابيد فوالا لا سيري دو لا كومباريزون. لا سيري la série de comparaison. Voilà, donc غادي نتعرفوا على la série de la comparaison. شنو هي la série de la comparaison؟ soit la série E1 et la série V1. تمام. باش نهضروا على لا سيري دو لا كومباريزون ضروري خص تكون عندي جوج ديال هاد لا سيري هاد دو سيري دائما، هاد جوج ديال لي سيري دائما تيكونوا بوزيتيف سون بوزيتيف. فوالا باش نهضر على لا سيري دو لا كومباريزون ضروري كيكون عندي جوج ديال لي سيري. تمام. دو سيري positif tel que E1 entre ma bine 0 Vn. Voilà la série de la comparaison, soit la série E1 et Vn. deux séries ضروري كيكون عندك جوج ديال لي سيري باش نهضروا على لا سيري دو لا كومباريزون، وهاد جوج ديال لي سيري توجور كيكونوا بوزيتيف. تمام. tel que E1 صغر من أو يساوي Vn و E1 كبر من أو يساوي 0. تمام. امتى كتكون هاد لا سيري Vn كونفيرجونت باش نقول هاد لا سيري E1 كونفيرجونت، وكذلك امتى كنقول هاد لا سيري Vn ديفيرجونت باش تكون عندي هاد لا سيري E1 ديفيرجونت. تابع معايا مزيان. سي لا سيري Vn إلا كانت هاد لا سيري Vn كونفيرجونت تمام. إلا كانت هاد لا سيري Vn كونفيرجونت الوغ إلا كانت هادي كونفيرجونت طبيعة أكيد أنه لا سيري N غادي تكون كونفيرجونت. الوغ لا سيري N كونفيرجونت. فوالا. دونك إلا كانت عندي لا سيري Vn كونفيرجونت أكيد أن لا سيري N غادي تكون كونفيرجونت. دونك غادي نشوفو لا دوزيام كا. سي لا سيري Vn ديفيرجونت يعني كونفيرجونت متقاربة، ديفيرجونت هي غير متقاربة. تمام. إلا كانت هاد لا سيري Vn ديفيرجونت، إلا كانت هادي ديفيرجونت أكيد أن لا سيري N حتى هي غادي تكون ديفيرجونت. ألوغ لا سيري N غادي تكون، قلنا بلي لا سيري Vn ديفيرجونت، ألوغ لا سيري N حتى هي غادي تكون ديفيرجونت. فوالا. دونك عرفنا امتى كتكون لا سيري كونفيرجونت، امتى كتكون لا سيري ديفيرجونت. هادو هما لي دوكا اللي كاينين في هاد لا سيري دو لا كومباريزون. تمام. دروك درنا واحد رابيل ديال لا سيري دو لا كومباريزون، وغندير واحد ليكزيرسيس باش نفهمو مزيان هاد لا سيري دو لا كومباريزون. فوالا. غندير واحد ليكزيرسيس باش نفهمو مزيان هاد لا سيري دو لا كومباريزون.
انتبهوا معايا مزيان. étudier يعني ادرس. étudier la convergence la convergence يعني درس ليا la convergence يعني تقدر تكون divergent تقدر تكون convergent يعني étudier la convergence des séries EN par la comparaison voilà. شنو هي EN هي N على N au carré plus 1. تمام. هذا هو الاكزرسيس اللي غادي نخدمو عليه، ولكن با لا كومباريزون يعني بلو تيوريم ديال لا كومباريزون اللي شرحت قبل. تمام. دائما واحد الملاحظه، الا قال لكم درس ليا étudier la convergence par la comparaison، دائما نبقاو نستعملوا لو فوازيناج، حيت هي واحد لا ميثود اللي هي سهله. تمام. واحد لا ميثود اللي هي سهله باش كنجاوبوا على هاد لا كومباريزون. هذه هي اللي غادي نستعمل ان شاء الله هنايا. فوالا غادي نستعمل الفوازيناج في البلوس لانفيني. الفوازيناج في البلوس لانفيني بحال الا قلت لك حسب لي الليميت ديال هاد لاسويت عندما يؤول ان البلوس لانفيني. تمام. الا قلت لك حسب لي هاد لاسويت ان عندما يؤول ان الى بلوس لانفيني غتقول لي هي ان على ان او كاري. تمام. سي لا ميم شوز بالنسبه للفوازيناج، نفس الشيء بالنسبه للفوازيناج. ان الفوازيناج ديالها في البلوس لانفيني يعني شنو هي؟ كناخذ اكبر حد هي ان على اش؟ على ان او كاري. تمام. يساوي غادي نختزل هنا بان ونختزل هنا بان، غادي تكون واحد على اش؟ واحد على ان. فوالا. هنا ان اس 3 مثلا، هنايا ان اس 3 غادي نختزل هنا بان ونختزل هنا بان، غادي تكون عندي واحد على ان او كاري. فوالا. اشنو كتذكركم بهذا واحد على ان او كاري؟ هي واحد على ان اس الفا. تمام. واحد على ان او كاري هي واحد على ان اس الفا. دروكا عرفت الفا شحال كيساوي؟ هو جوج. الفا ايكالا 2. تمام. مزيان. دونك هادي ما عندي ما ندير بها مزيان. فوالا باش غنبين لكم منين جات هاد الفا. الفا كبرت الفا ايكالا 2. تمام. كبر قطعا من واحد. مزيان. عندي الفا كبر قطعا من واحد، الفا ايكالا جوج. بطبيعة الحال ان اكيد ان جوج كبر قطعا من واحد. ودونك غادي نكتب واحد لافراز اللي هي مهمة. غادي نقول با لا كومباريزون، با لا كومباريزون par la comparaison يعني بالمقارنة مع par la comparaison à une série de Riemann فوالا. كندير المقارنة بالنسبة للسيري دو رايمان. قلنا لا سيري دو رايمان غادي تكون كونفيرجونت. علاش؟ لأن عندي ألفا كبر قطعا من واحد. تمام. une série de Riemann convergente. Voilà. علاش قلت هنايا سيري دو رايمان كونفيرجونت؟ عندي الفا كبر قطعا من واحد. هذه هي لا كونديسيون. تمام. اللي مازال ما فهمش لا سيري دو رايمان راه ديجا شرحت في الفيديوهات اللي قبل بلي زيكزرسيس ديالها. بامكانكم انكم ترجعوا الشرح ديال لا سيري دو رايمان باش تفهموها مزيان. تمام. قلنا par la comparaison à une série de Riemann convergente, donc la série de quoi? La série EN convergente. Voilà, convergente. هذه هي لا سيري. دونك هذه هي لا سيري VN. تمام. قلت لكم الا كانت عندي لا سيري في ان كونفيرجونت اكيد ان لا سيري ان غادي تكون كونفيرجونت. تمام. الا كانت هذه كونفيرجونت غتكون كونفيرجونت، الا كانت هذه ديفيرجونت غتكون ديفيرجونت. مي في هذه الحاله عندي لا سيري كونفيرجونت. فوالا. قلنا لكم لا كونديسيون الفا كبر قطعا من واحد. تمام. دونك هذا هو ليكزرسيس بسيط
باش نفهموا لا تيوريم دو لا كومباريزون. تمام. دونك الى عندكم بليزيور ديال لي كيسيون ما تنساوش انكم تبارطاجيهم في الكومونتير. اي فوالا الى عندكم كذلك يعني ملاحظات او هذا فبارطاجوهم كذلك في الكومونتير، وما تنساوش انكم تبارطاجوا الفيديو مع كل لي زيتيديون باش تشعروا كلشي ثابت. اي فوالا وما تنساوش كذلك انكم تشجعونا اكثر. اي فوالا بون كوراج.